هاي مرحبا بكم باكسيونس مرة أخرى. مرحبا تسمعوا فيا؟ هاي جاوبوني ترى. باهي سي بون. باكسيونس فما فينيتر دي كيسيون تكلموا منها، اكتبوا سي بون اونس سي بون. هاي والآخرين مريقلين. إسلام امبيكابل. باهي تخي بيان تخي بيان. باهي خدمت كان ليكزرسيس باهي سافا تعدى ليكزرسيس يا أونسة. بون شوية شوي. هاي الآخرين نبداو فرحة. نبداو رجلي برا. نبداو هاي. باهي شكون يبدا معايا ترى؟ أنس حل انت الميكرو باش الميكرو هاوينا في هاي سي بون. نبداو مالا ان شاء الله. هاي اكزرسيس نيميرو 1. Donc, le plan est rapporté un repère orthonormé, OIJ. La courbe C représente une fonction f définie et dérivable sur R par f de x égale 2x sur 1 plus x au carré. La droite y égale 0 est une asymptote à la courbe C au voisinage de plus l'infini et moins l'infini. La droite delta d'équation y égale à x coupe la courbe C aux 3 points d'abscisse respectifs moins 1, 0 et 1. En utilisant le graphique, dresser le tableau de variation de f. Donc, on a un tableau de variation moins l'infini, moins 1, f' de x négative, f est décroissante. Donc on a ça annule en quoi? Dérivé Phi moins 1 ou 1. Donc fait le moins l'infini moins 1 moins, fait le moins 1 croissante plus. Moins. Donc sens de variation décroissante, croissante, décroissante. Ok. Limite fait le moins l'infini 0. 0. F de moins 1, moins 1. F de 1, 1. 0. Et okay. Donc ça c'est le tableau de variation PTB. Déterminer la position relative de delta et alpha. De C et delta. Donc, نعملو من moins l'infini, moins 1 ou 0, 1 plus l'infini. دونك نعملو اف دي اكس موان زي وبعد بوزيسيون ولا ديريكت بوزيسيون. باهي نعملو ديريكت بوزيسيون مش مشكل. مسيو خاطر مش كيبدا جرافيك نحطوها طول. اي طول مش مشكل. اكس بوزيسيون de C et delta. Les points d'intersection هما moins 1 ou 0 ou 1. باهي نعملو هكا. قداش عندنا من بوان d'intersection؟ 3 points. باهي ما نعملوش. شوف كيفاش نعملو هكا وبعد الاخراني تهبطها. هاي فهمت؟ مش تعملوش ديريكت هكا خاطر تولي ما عادش تنجم تكتبها بالكدا. باهي دونك عندنا 3. هذه هي الثانية وهذه الثالثة. باهي الانترسكسيون سي كوا؟ سي في الموان 1 0 1. باهي كناش نكتبو moins l'infini plus l'infini. C'est en dessous de delta. C'est est au-dessus de delta. Maria. C'est en dessous de delta. C'est est au-dessous de delta. وهذه c'est est au-dessus de delta. وهي c'est est au-dessous de delta. هكا. باهي هنا البوان d'intersection هو moins 1 moins 1. moins 1 moins 1. 0 0. وهذايا البوان O.
وهذا 1 باهي. بون بالنسبه لي انا سي بون توا هكا حسب الكاستيون لا بوزيسيون ريلاتيف جرافيكمون مي كان واحد زادها اف لو سيني دو اف دي اكس موان زيكريك تكون خير برشا خاطر هذايا مش هذايا جوست مش لوبجيكتيف نتاع ليكزرسيس. لوبجيكتيف نتاع ليكزرسيس هو اكزرسيس سويت معناها اي سو بو نسحق الاف دو اكس موان اكس السيني نتاعو فهمت. هي البوزيسيون ريلاتيف سي لو سيني دو اف دي اكس موان اكس هكا ولا. دونك في الكا هذايا كان نحطها او موان جوست الكا هذايا اف دي اكس موان اكس شباه اف دي اكس موان اكس positif. سي بوزيتيف في الموانزا 1 Négatif. اكس نيجاتيف وهذه اف دي اكس موان اكس بوزيتيف وهنا اف دي اكس موان اكس نيجاتيف ستريكت. هذه نسحقوا لها في السويت من بعد داكوغ. باهي نتعداو دوزيام كاستيون. Soit UN, la suite définie sur n par U0 égale 1 quart, UN plus 1 égale 2n sur 1 plus n UN au carré. Montrer que pour tout entier naturel n, UN est comprise entre 0 et 1. عملت récurrence هنا. عملت ريكيرونس بالطبيعة ماجوري مينوري دونك مش حاجة أخرى غير ريكيرونس. باهي قبل كل شيء ساعة نقولوا هذا اي دو ان كومبري مش كومبريز خاطر لو تيرم le terme de la suite donc bon donc pour n égale à 0 u0 égale à combien? Un quart compris entre 0 et 1 donc la propriété est vraie. D'accord. Supposons que pour tout n appartenant à n UN قلت انت تو supposons que pour tout وانا صاي عملت conclusion فهمتني. supposons que pour n appartenant à n خلنا نعملوها لازم ال n fixé soit n appartient à n هاني فاكسيتها ال n ناخذوا n fixé d'accord سميتها n d'accord مش quel que soit. donc supposons que i de n compris entre 0 et 1 et montrons que i de n plus 1 compris entre 0 et 1. في الكونكليزيون نقولوا quel que soit ولا pour tout. فهمتي بونسا؟ هنا فاكسيت الان supposons que et montrons que. باهي هذه ولا دوني كومون ديمونطري هذه؟ انا عملت différence UN plus 1 moins 1. باهي الديفيرونس l'encadrement تمشيش. انا قلت هوني عامله UN فوق ولوطه دونك ما غير encadrement خير. اي كان ان UN فوق ولوطه في الكا ذا تمشي l'encadrement ولا لا؟ في الكا هذا اي يمشي مسيو. علاش؟ علاش اي هذاك اللي حاجتين علاش يمشي. خاطر كومبريز ما بين 0 و 1 ما عنديش مشكله مع الان كي باش بالضبط. هي ما بين الزيرو والان معناها تولي معناها الكومباريزون ما بين نوميراتور دينوميناتور فهمت. دونك ينجم تجينا حاجه سامبل قبل ديفيرونس. الديفيرونس هي جينيرال راهو، اما لونكادرمون كيما قلنا تنجم تمشي تنجم ما تمشيش. قول لي انت مادام يو ان موجوده من الفوق ومن اللوطه دونك مش باش تمشي. نقول لك تنجم تمشي خاطر اليو ان ما بين الزيرو والان نجم نعملوا كومباريزون ما بين نوميراتور دينوميناتور. دونك هذه هي الفكره. باهي كي عملت انت عملت ديفيرونس نعملوا ديفيرونس. دونك شنو نعملوا؟
U de N plus 1 c'est positif ما فيها حتى مشكل هكا ولا؟ Oui. Donc on a U de N plus 1 c'est 2 U de N sur 1 plus U de N au carré. هذه positif وهذه positif. Donc الكل positif. d'où U de N plus 1 شبهها supérieur à 0 هذه ال 1. بعدين للديفيرونس الثانية ايش تعمل؟ نعمل U de N plus 1 moins 1 égale à combien? 2 U de N sur 1 plus UN au carré. moins 1. بعد وحدوا المقامات. اي شنو نلقاو؟ 2 UN moins 1 moins في UN au الآخر carré. اللي هي U de UN moins 1 au carré. sur Ah, اللي هي strictement négatif. négatif. d'où U de N plus 1 inférieur à 1. هذه 2. Donc 1 et 2 تعطينا U de N plus 1 compris entre 0 et 1. d'où le résultat مش مازال لنا توا مازال لنا conclusion. Conclusion كيفاش ناس أونس pardon. Ainsi, pour tout n appartenant à n, UN est compris entre 0 et 1. Très bien. 0 et 1. هذه هي الكونكلوزيون. autrement نجم نخدموها بالفونكسيون. دونك لاحظوا اللي هي هذه هي f de u de n. D'accord. Où f est croissante. Très bien. Donc maintenant supposons que et montrons que donc نقولوا on a juste في autrement في البارتي الوسطانية. Donc on a u de n compris entre 0 et 1. Et f est croissante sur 0, 1. D'accord. f est croissante في 0, 1. لقيناها. Donc f de un est compris entre f de 0 et 1. f de 1. f de 0 et f de 1. Cela donne f de 0 c'est 0. Ça c'est u de n plus 1. Ça c'est 1. Comme maintenant. Donc بعد نعمل الكونكلوزيون. هذه autrement بالنسبة للبارتي نتاع الهيريديتي. démonstration نتاع الهيريديتي. D'accord. Donc ما نساوش الفونكسيون نجمو نستعملوا الريكورنس الهيريديتي بالفونكسيون sans variation ou l'encadrement. B. نتعداو للبي تي بي. ترى بي تي بي. Montrer que UN est croissante. أنا عملت UN plus 1 sur UN ولقيتها أكبر من 1. Donc UN est croissante. UN شنو؟ UN plus 1 sur UN supérieur à 1. باهي نجم تعمل الحكاية هذه على خاطر عندك ديجا كيلكو سوا اليو ان ديفيرون دو زيرو. اما رد بالك اذا كان ما عندكش الحكاية هذه ما تنجمش تقسم. تنجمش تعمل الرابور هذايا وانت ما تعرفش اللي ينجم يكون تيرم لي تيرم يكون يقال زيرو دونك مشكلة وقتها. فهمت؟ خاطر احنا ديما نحطوا في السونس دو فارياسيون كيلكو سوا ان ابارتي ان. عندنا لي تيرم سي بون لهنا. كان لهنا عندك او ايغال زيرو تولي مشكله تو تولي يلزمك تبين اللي تيرم الكل ديفيرون زيرو باش نجم تقسم. فهمت؟ اونس معناها الحاجه اللي فيها كونديسيون جو كروا تبعد عليها. فهمتني؟ ديما اهتم بالكا جينيرال اللي ما فيهش كونديسيون. كيما باش نبينوا سويت جيومتريك. باش نبينوا سويت جيومتريك شنو تعمل هنا؟ كومون ديمونطري كون يو ولا في اون سويت جيومتريك. Vn plus 1 égale 1 réel fois Vn. بالضبط. ما نعملوش Vn plus 1 sur Vn égale à constante. D'accord.
واضح. خاطر ما نعرفوش لي تيرم شكون بالك شي فما دي تيرم ايكال معناها ان تيرم لي تيرم ايكال زيرو. بون كيلكو سوا ان ابارتي ان نعملو un plus a moins un. هذه ما فيهاش كونديسيون ريتها، هذه جينيرال ما فيهاش كونديسيون، امورنا واضحه. ب هذه كيفاش نعملوا؟ تعمل معايا هذه أي وما نساوش ديما نبدلو كيلكو سوا UN plus 1. نبدلو نجم نعمل حاجه اخرى. F de UN moins UN. Voilà. car الاف شبه Euh, f de x moins x. Au-dessus de delta في l'intervalle. car c'est f et au-dessus de delta quel que soit x appartient à 0 1. هذه اللي منعتني في الحكايه يعني justification ainsi que u de n est croissante. ريت كيفاش ريت هذه مهمه على الاخر، تسهلي برشا حاجات مش معناها الاخرى ما تجيش باش نعملوها بالاخرى. ترى عمل لي بالاخرى اونس اوترومون معناها اللي عمل بالاخرى زادت تخرج اوترومون. دونك u de n plus 1 quel que soit بالطبيعه n appartient à n u de n plus 1 moins u de n شتجيني vas-y 2UN sur 1 plus UN au carré. un au carré moins un. بعد تولي moins UN moins UN au carré. Donc من بعد باش تولي moins un au cube moins un au cube moins un plus un pardon sur 1 plus un au carré. Donc نخرجوا un en facteur de 1 moins un au carré. نزيدوا هذه factorisation هكا وهكا sur 1 plus u de n au carré. Donc تظهر توا العملية الكل، هذه supérieur à 0 هذه supérieur à 0 هذه supérieur à 0 وهذه supérieur à 0 يعني كلهم supérieur à 0. Donc ainsi que u de n est croissante. قريت عملناها بالفونكسيون وعملناها بالديفيرونس امورنا واضحه. بقيت نجم انت زادت تعملها طريقتك انت يا اون سي بون معناها عملت لا ديفيرونس وعندك لي تيرم الكل ديفيرون دو نون نول معناها داكوغ. باهي بي سي توا باهي يا جماعه فماش شكون عنده كاستيون؟ سي بون نكملوا. باهي سي بون vas-y ترى اونس vas-y سي. On déduire que UN est convergente et que limite de UN lorsque n tend vers plus l'infini égale 1. Donc la suite est majorée par 1 et croissante, donc elle est convergente. U de n est croissante et majorée par 1. Majorée par 1. Donc, elle est convergente vers un réel L avec قداش من condition باش نخرج limite. Condition de 3. F de UN égale UN plus 1. L ça compris entre quoi et quoi? Entre 1 et 0. 0 et 1. UN plus 1 égale F de UN. F de x égale à combien? Égale à 2x sur 1 plus x au carré. F est continue sur 0, continue 1. sur R en particulier. En L. Ça va? Et continue sur R en particulier en L. Donc, on a les trois conditions pour dire que ainsi que F de L égale L. Très bien. بعد نبدأ نطلع في ال L d'après la première question.
L, L il y a égale à les combien? points d'intersection, donc il y a -1 ou L est 0 ou L est 1. Donc L égale à 0 ou L égale à 1. لا ما نجموش نحطوا moins 1 خاطر L compris entre 0 et 1. D'accord. هذه d'après premièrement f de L égale à L intersection la courbe avec or هنا باش ناخذ واحده منهم هكا ولا خاطر ليميت اذا كان ليميت اذا كان ليميت اكزيست راهي يونيك هكا ولا Oui. بون شنو بناخذ 0 ولا 1 UN est croissante, donc L égale 1. très bien or UN est croissante donc limite de U de N égale à 1 lorsque N tend vers plus l'infini donc معناتني الكرواسونت باهي نتعداو يعطيك الصحة أنس تبع معنا تروزيام كيس شنو أحوالك في الصوم يا أنس؟ هيك هي الفازة الصعيبة اللي ما خدمتهاش مسيو. الصوم كي تشوفها تتفجع أي يا رسول الله شوي. باهي تبع معنا مالا توا لي زاستيوس اللي جايين من بعد مالا إن شاء الله باهي بون شكون يخدم معنا اللي بعد فرح ولا حسام donc pour tout n appartient à n étoile عطانا v de n هي هذه قالك montrer que v de n plus 1 moins v de n égale à 1 sur 2 n plus 1 هذه الكل أنا باش نعملو quel que soit n appartient à n étoile v de n plus 1 moins v de n هذه ركزوا معايا بالله خاطر سهلة برشا هذه ركزوا معايا donc v de n plus 1 c'est 1 sur 2 à la puissance n plus 1 وانا كل ما نلقى n لهنا نبدلها بال n plus 1 عندي لهنا n plus 1 لهنا تولي هنا n plus 1 وانا n plus 1 الاخرين راهو كا ما عندهمش دخل d'accord bon somme de k égale à 1 jusqu'à n plus 1 2 à la puissance k uk moins vn 1 sur 2 à la puissance n somme de k égale à 1 jusqu'à n 2k uk عندي résultat شحط في résultat حط 1 sur 2 n plus 1 en facteur donc نحط كيفو 1 sur 2 n plus 1 facteur de heavy k égale à 1 jusqu'à n plus 1 2k uk وهذه moins 2 somme خاطر 2 تضربها في هذه تلقى 1 sur 2 n 1 sur 2 à la puissance n k égale à 1 jusqu'à n 2k uk هكا عملت حتى شيء راهو جوست حطيت 1 sur 2 n plus 1 en facteur باهي بون ركزوا مليح السوم هذه قداش عندي منها عندي زوز اما ركزوا مليح لهنا عندهم نفس الكور لهنا ريتو عندهم نفس الكور اما لهنا هذه توفى في الان وهذه توفى في الان بلس 1 كان هذه نجيبوها توفى في الان معناها الترم الاخراني هذاك نخرجوه وحده شنو هو الترم الاخراني يا جماعه هو on remplace k بال n plus 1 تولي 2 n plus 1 u n plus 1 plus توليت توفى حتى لل n 1 لل n 2k uk moins 2 fois somme de k égale à 1 jusqu'à n de 2k uk ولات هذوما كيف مي هذيا تنجم نعمل سمبليفيكاسيون لهنا نوصل للقاء هو لهنا انا ما فيها حتى شيء ريت منظر في الفارغ معناها فهمتوا منظر في الفارغ دونك 1 sur 2 n plus 1 هذه تولي 2 n plus 1 u n plus 1 وهذه هي بيد هذه مي هذه موان 2 فوا هذه تقعد لنا موان k égale à 1 jusqu'à n de 2k uk دو لو ريزولتا نعاود ولا سافا يا جماعة سي بون ترى قولوا لي في الفينيتر دي كيستيون سي بون باهي
هذه عملناها. بي تي بي، بي تي بي هذه بالحق جو كروا هذا هو أصعب كيستيون، مي إذا كان عرفتوا باش تخدم يولي سهل. داكوغ، إذا كان عرفتوا باش تخدم يولي سامبل على الآخر. هو هذايا تخدم بريزونمون بار ريكورونس. ساعات خاطر واحد يبدا، وهذايا ليش عملناه؟ لوبجيكتيف نتاعو شنو؟ حتى كان واحد ما عرفوش يعرف اللي هذه اكبر من هذه، معناها هذه باش يطلع بوزيتيف، معناها السويت باش تطلع كرواسونت. هذا هو البيت نتاعو، معناها ينجم يكمل يخدم على روحه. مي هذه تتخدم بالريكورونس بالطبيعه هذه كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايتوال. داكوغ، خاطر من الاولى بور ان ابارتيان ان ايتوال. باهي، دونك بي تي بي باش نخدموها بريزونمون بار ريكورونس بور ان ايكال 1. السوم تاعنا الاولاني ك، يعني نعوضوا الان بالان يولي ك من الان للان 2 ك يو ك. معناها نعوضوا كان بالان ك هو يولي هذايا 2 يو 1 2 يو 1. والاخر شي يولي نعوضوا الان بالان يولي 2 2 4 4 اي 2 4 اي 2 4 اي 2. مو نعرفوا الاي 2 سوبيريور اي 1 معناها هذايا سي فري. علاش؟ كار الاي 1 نعرفوها انفيريور اي 2. علاش؟ خاطر لا سويت اي كرواسونت. داكوغ، هنا 4 اي 2 هي اي 2 وحدها سوبيريور اي 1، خلي 4 اي 2 سوبيريور 2 اي 1. دونك هذه فري، امورنا واضحه بالنسبه للانيسياليزاسيون بالنسبه ريزونمون بار ريكورونس. دونك شنو مازال لنا توا؟ سوا n supérieur ou égal à 1 ولا n appartient à n étoiles. Supposons que somme de k égale à 1 jusqu'à n de k donnée inférieure à 2 n plus 1 un plus 1 et montrons que il est بعدها. ايش معنى اللي بعدها؟ تبدل ال n بال n plus 1 et montrons que somme de k égale à 1 jusqu'à n plus 1 de k uk inférieur، نبدل n بال n plus 1 تولي 2n plus 2، نبدل n plus 1 plus 1 u n plus 2. معناها هذه ولات دوني وهذه ديمونطري. داكوغ، منين نبدا توا؟ نبدا من هذه ونشوف شنو تعطيني. on a somme de k égale à 1 jusqu'à n plus 1 de k uk égale somme de k égale à 1 jusqu'à n نخرجوا التيرم خاطر باش نخلق ال un plus 1 ولا un plus 2، نخرجوا التيرم الاخراني يولي 2k uk. وانا ديجا عندي هذه الدوني اللي دي نتاعي كيفاش علاش باش نخرج حتى الان، خاطر عندي الدوني هذه باش نعمل لونكادرمون نتاعها. هذيك الفكره. بون، من احسن كي باش التيرم تخرجوا وحده وتحطوا من الاول خير معناها. داكوغ، باش تظهر عباره وحده معناها التيرم هو 2 n plus 1 u n plus 1 وبعد زيدوها somme de k égale à 1 jusqu'à n de k uk. هكا خير. هذا خرجناه الاخراني باش يبدا يفهم الآن حتى الان. باهي، هذا شنو عندي؟ هذا عندي هو معليش يولي هذا الكل يولي inférieur ou égal à 2 n plus 1 u n plus 1 تو نسحقها هذه plus 2 n plus 1 u n plus 1 هكا، على خاطر هذه inférieur à 2 n plus 1. قداش يولي عندي من 2 n plus 1؟ 2 fois 2 n plus 1 u n plus 1 هكا. يولي عندنا 2 fois 2 n plus 1 inférieur à égal à 2 n plus 2 u n plus 1 هكا.
ومعنا السويت نتاعنا شبه مش كرواسونت معناها انا واكبر un plus 1 ولا un plus 2 un plus 2 inférieur à 2n plus 2 un plus 2 d'accord car un plus 2 supérieur à un plus 1 على خاطر الفونكسيون u est croissante d'accord d'où le résultat واضح او هذه الريزلتا هذايا لازم طلعتوا d'où le résultat conclusion ainsi que quel que soit n appartient à n étoile عندي هذيك somme de k égale à 1 jusqu'à n de 2k uk c'est inférieur à 2 n plus 1 u n plus 1 donc en déduire que v de n en déduire معناها نستنتجوا من اللي قبل باهي الفي دو ان نعمل لها نظرة اللي هي ذي وهنا دوبا طلعت هذي داكوغ دونك شنو نعمل أول حاجة نحط هذي وبعد فاش نضرب من فوق من هنا ومن هنا باغتو في الان سور دو زين هذه هي الفكرة متاعي ما عنديش فكرة أخرى دونك مادام قالك اون ديدوير بي تي سي دونك on a quel que soit n appartient à n étoile نحطها somme de k égale à 1 jusqu'à n de 2k uk c'est inférieur à 2 n plus 1 un plus 1 donc en multipliant partout par 1 sur 2n pour obtenir la suite voilà le terme v de n donc 1 sur 2 puissance n k égale à 1 jusqu'à n de k uk وهذه نضربه تولي 2n plus 1 sur 2n un plus 1 هذه يا جماعة شنو مش في دو ان inférieur كي نعملو هكا شنو نلقاو 2 u de n plus 1 هكا كيكا ولا اور ثبتوا مليح اور u de n مش inférieur à 1 يا جماعة quel que soit n appartient à n étoile اش معناه إذا كان un inférieur à 1 اش معناه un plus 1 aussi هكا ولا معناه اش تولي 2 u de n plus 1 c'est inférieur à 2 d'accord كمان ولا ainsi ainsi que quel que soit n appartient à n étoile ال v de n متاعنا هنا c'est inférieur à 2 هذه كمان et que v de n est convergente باش نعملوها السويت متاعنا يلزمني نبينها هي ماجوري بار 2 يلزم نبينها كرواسونت ديجا عندي الخدمة متاعي on a v de n plus 1 moins v de n هي 1 sur 2 n plus 1 2n plus 1 un plus 1 moins somme de k égale à 1 jusqu'à n de 2k uk هذه شبيهة هي strictement positif d'après PTB هذه الكلها positif شو نقولوا على السويت معناه دو v de n est croissante et par suite v de n est croissante est majorée par 2 donc v de n est convergente أنا طلعت اللي هذه سويت ريتها كيفاش بالصوم وحالتها مقربة حصيله طلعناها بالطريب طلعناها اللي هي سويت كونفرجونت مع الليميت نتاعها فيني باهي هو توا في الكاتريم كيسيون باش نطلعوا الليميت هذيك نتاعها قداش عطاك هكا انديكاسيون صغيره باش نطلعوا في الاخر الليميت نتاع سيت سويت قداش هذا هو الاوبجيكتيف نتاع الخدمه هذه معناها في دو اوبجيكتيف السويت هذه طلعنا اللي هي كونفرجونت والليميت نتاعها 1 وبعد عطيتك سويت اخرى
فيها ريلاسيون ما بين السويت الاولى بالسوم. في الاخر طلعت باش نطلع ليميت نتاعها باش تطلع فيني او بيان فيني تنشوفوا تو. باهي اول كيستيون quatrième A vérifie que هذه. دونك نبداو جو كروا سهل هذه 2n plus 1 sur un plus 1 moins 2n sur un égal. ونبدا نحسب حتى نوصل للريزولتا هذه. باهي ديجا عندي انا un plus 1 اما ذي الانفيرس تولي ذي تتقلب تولي 2n plus 1 fois 1 plus u de n au carré sur 2u de n moins 2n sur un. دونك فما سمبليفيكاسيون لهنا وهانو هذوما يوليو ان ميم ديناتور. دونك تحلت المشكله نتاعي. دونك هذه ان هذه ولات عندي 2 تولي 2 بلس عملنا ديفلوبمون 2 un au carré 2 puissance n 2n un au carré moins 2 puissance n. ولات هذه وهذه تنحى تولي عندي هذه سمبليفيكاسيون نلقاو في الاخر 2n un. دونك في ساعة ما طلعت ما فيها حتى مشكل. كيستيون مادام فيريفي كيستيون سامبل. دونك بي تي بي قال لك اون ديدوير لا ليميت دو في دو ان. لا ليميت دو في دو ان يا جماعة تراه الفي دو ان هي هذه الليميت نتاعها قداش وشنو الغولاسيون بهذه. دونك ثبتوا مليح دو ان يو ان وين جات هذه في الكور نتاع السوم هذه. معناها نجي هذه الكلها ونبدلها في الكور هذايا اما في بلاصة الان تولي كا. داكوغ في بلاصة الان تولي كا. دونك نحاول توا باش نخلق في دو ان اوتر فورم دو في دو ان بالطريقه هذه. بون خلينا ناخذ الساعه سوم دو 2 كا يو كا. هذه قداش تجي كا من الان حتى الان. هذه هي 2 على بويسونس ان في ان. هذه سي 2 على بويسونس ان في ان خاطر كي تضربها في الان سور 2 ان تلقى في ان. دونك هذه نبدلوها باش بالكا ايكال 1 جوسكا ان 2n plus 1 sur un plus 1 moins 2n sur un. تلاحظوا هذيك اللي دو سويت شبيهم هذوما. soustraction de deux suites consécutives. معناها راهو فما كل simplification. هذه وهذه. باهي يلزمنا نبدلو بالكا. دونك كا وهنا كا باش تولي معنا اذا كان ما بداش بالكا تولي كونستانت. دونك هذه كا وهذه كا هكا تولي سبعة. باهي اش نعملو تو؟ باهي نعملو لها الكوبلي النجم هاك السوم سكسيسيف بعد نعملو سمبليفيكاسيون. ترى بور ان ايكال 1 تعطينا 2 au carré sur u2 moins 2 sur u1 plus 2 3 u3 moins 2 carré u2. معناها باش تسطب هكا ريتها اكسترا اكسترا jusqu'à حتى الان 2n plus 1 un plus 1 moins 2n sur un. دونك التشطيب ولا هكا هكا وهكا وهكا. دونك اش تقعد لنا في الاخر؟ تقعد لنا السوم هذيك سي U1 هو قداش؟ U1 حسبناه شي قداش؟ خليها en fonction de 1 مش مشكل. دونك شو ولات عندي؟ ولات عندي somme de k égale à 1 jusqu'à n de 2 puissance k UK égale
A 2n plus 1 sur un plus 1 moins 2 sur u1. هذه B. En multipliant par 1 sur 2n pour obtenir la suite ou pour obtenir le terme v de n. Donc, alors v de n, j'ai 1 sur 2n fois ديال الكل. هكا. Donc نعملوا simplification. هذه تطير مع هذه تولي 2 sur u de n plus 1 moins وهذه تولي هذه مع هذه خليها كيكا متسالش 2 puissance n u1 هكا في ان. هذه هي الفي دو ان نتاعنا توا. باش نعملوا توا الليميت نتاعها. تراه الليميت اون سا ليميت نتاع اي دو ان قداش نعرف قال اش معناه؟ معناه ليميت نتاع اي دو ان بلس 1 قداش تجينا؟ تجينا ا و سي هكا ولا؟ معناه هذه تنفير 1 داكوغ. باهي وهذه تنفير كوا؟ ليميت de 2 à la puissance n égale à plus l'infini car 2 supérieur à 1. ونكتبوا justification نتاع هذه ردوا بالكم. Donc هذه 2 sur plus l'infini ça fait هذه constante. هذا هو U1 c'est déjà strictement positif et U1 est strictement positif معناها ما يقلقش في البلس l'infini هذه يقعد plus l'infini. Donc limite نتاع 2n U1 c'est plus l'infini. D'où limite نتاع v de n égale à combien ترى؟ هذه 2 sur 1 moins 2 sur l'infini. معناها finalement قداش نلقاو؟ نلقاو 2. نزيد نعاود لكم. Donc هذه تنفير 1 تولي 2 sur 1 وهذه تنفير plus l'infini. 2 sur plus l'infini ça fait 0. 2 sur 1 تعطينا 2. Donc وهكا كمل l'exercice هذايا على 6 بونتو. Donc شفتوا l'objectif نتاع البارتي الأولى نتاع الجرافيك. بعد عندنا quelques sommes. بعد طلعنا ليميت نتاع السوم. دونك هذا هو l'objectif نتاع l'exercice هذا. بون شكون سي بون يا جماعة؟ فرح ونورهان وملاك. ملاك سي بون؟ ملاك حل ميكرو يا ملاك. فما مشكلة نتاع ميكرو أخي. نرجعو لأونس ترى. أونس نرجع لك يا أونس. أيوه أونس. عسلامة مسيو. عسلامة. مسيو أنا ما خدمتوش ليكزارسيس 2. لا دخت برشا صومات وبرشا كذا كيكا. أي فهمتوش هما طريف قداش 20%. أي خير مسيو. باهي البارتي معنا تروازيامون تقلق كيكا. أي داكوغ باهي. اش نخدمو تراه؟ قولوا لي 2 ولا 3؟ نخدمو 2. قولوا لي ترى فينيتر دي كاستيون ولا نخليو المرة الجاية؟ هاي 2 نخدمو 2 باهي. يا حسام عندك ميكرو حل عاوني طريف. اكزرسيس 2. عسلامة مسيو. مرحبا يا حسام. هاي هاو تو باش يعاوني حسام. تسمع فيا مريقل. مريقل على الاخر. هاي حسام هاي نبداو. هاي on définit la suite n appartient à n par u0 égale 1 et la relation u de n plus 1 égale à 1 demi u de n. U de n plus 2 égale à 1 plus u de n plus 1. Calculer u1 et u2. u1 نحسبها بالأولى. نعملو u1 معناها on remplace n par 0 لهنا كيكا ولا؟ هاي نعملو u1 égale à 1 demi u0. Donc u1 égale à 1 demi, eh bien u0. Pour u0 déjà égale à 1, donc ainsi que
U1 égale à 1 demi. هكا ولا؟ هذه هي صبر. واليو 2 Donc, نخدموها بالثاني. U2 نخدموها بالثانية خاطر pour n égale à 0 تولي 1 plus يو U1. 1 والU1 déjà عندي 1 demi تولي U2. U1 قداش قلنا؟ 1 demi. 1 demi. 1 demi plus 1 ça fait 3 demi. 3 demi. Quelqu'un? C'est Hey. bon? C'est bon. Bon, t'as la deuxième question. Soit les suites Vn et Wn définies par les relations Vn égale à 2 moins U2n et Wn égale à 1 moins U2n plus 1 pour n appartient à n. Montrer que les suites Vn et Wn sont des suites géométriques de raison 1 demi. Okay. نعملوا Vn plus 1. Vn plus 1 نحسبوها لازم نطلعوها quel que soit n appartient à n. Vn plus 1 زي ما تطلع constante fois V de n. هكا ولا؟ Vn plus 1 شو تجينا؟ 2 moins U2n plus 2. خلينا نعملها هكا باش تفهموا راهو. مش معناها نزيد واحد راهو ردوا بالكم نمشيو لهنا بال I2n معناها باش نمشيو بالبير. دونك شو تجينا لهنا؟ تجينا 2 moins I2n plus 2. ردوا بالكم في الحكايه هذه نتاع الانديس. بدلت الان بالان بلس 1 تولي 2n بلس 2. باهي شو تجينا لهنا؟ تولي 2 moins 1 moins 2n plus 1 ولا moins تولي moins 1 moins U2n plus 1. هكا ولا؟ تولي هنا قداش؟ 1 moins U2n plus 1 هي قداش؟ 1 demi U2n. حطوا 1 demi au facteur. 1 demi facteur de combien؟ 1 demi 2. طلعت ولا لا؟ محلاها. ريت محلاها طلعت 1 demi V de n. يعني V de n plus 1 لقيتها 1 demi V de n. Ainsi, conclusion que V est une suite géométrique de raison Q égale à 1 demi. هذا كان باش يجي في دواركم سانتيز خاطر جديد اما قلت يا برا نعملوه في ريفيزيون هكا حسين. نشوف ليش نسألك نمشيو ليكزيرسيس صعيب ولا سهل؟ انت باش نسألك مش انت تسألني. انا عندي انا سهل عادي سهل. انت وانت جذر لك سهل عادي متوسط. بعطيك الخاف بالكلاس تبدو فيا صعيب. ليه معناها ما طبق كل شيء عملناه فما حاجه ما عملناش في الكلاس. الصوم عملناها ليزرسيس نتاع الصوم معناها جوست واحد يطبق كاو فهمت. باهي اللي بعدها كيف حسام هكا Wn plus 1 quel que soit n appartient à n. Wn plus 1 égale à 1 moins pardon moins ردوا بالكم لهنا u تبدل n بالn plus 1. ريت بدلنا هنا n plus 1 هنا تبدل n plus 1 وانا تولي 2 خلينا نكتبها n plus 1 plus 1 شو تولي U2n plus 3 هكا. بعد U2n نعم مسو انا ما باش ما نجيش U2n plus 3 عوضت من الاول معناتها Wn رديت 1 moins 1 demi U2n. فهمت ولا باش بعديك نعمل Wn اي لا نجموا حتى في نبدلها بالفالور نتاعها تنجم. اي صحيح يا حسين
اما اي دو 2 n بلس 3 ما نجمش نخدم بها نجم. نجم هم؟ كيفاه؟ هي شنية اي دو 2 n بلس 3 عنديش، مش بعد الترم هذايا، بعد الترم هذايا شي يجي اي مش دوزين نبدلوا لان الان بلس كيفاش يجينا يو ان يو 2 n نبدلوا الان لان باش فهمت، هنا نبدلوا الان باش بالان بلس 1، هنا نبدلوا الان باش بالان بلس 1، معناها خلقت اي دو 2 n بلس 3 فهمت، معناها ما عنديش مشكل معناها. دونك تولي ايكالا كومبيان، ايكالا 1 موا شنو موا نبدل هنا الان تولي ان دومي اي دو 2 n بلس 2 بعد بلس تولي 2 نعمل لك الخريطة اللي عملتها 1 موا ان دومي اي دو 2 n بلس 2 هي قداش؟ هي 1 بلس اي دو 2 n بلس 1. نعملوا ديفلوبمون تولي 1 moins n demi moins n demi et de 2n plus 1. 1 moins n demi, ça fait combien? n demi. Un demi. خرجوا un demi. Allez, en facteur, facteur de combien? De 1 moins u deuxième. كملنا ولا لا؟ Oui. Égale à n demi wn. D'accord. B, ainsi que, نعمل conclusion, ainsi que W est une suite géométrique De raison. de raison. قداش n demi de raison n demi. Mais قال لك exprimer petit b توا exprimer e de 2n et e de 2n plus 1 en fonction زوز هذوما زوز هذوما ما نعرفش عليهم، مي نعرف اللي في دو ان و دبليو ان فما رولاسيون ما بين في دو ان و دبليو ان، معناها لازمني نخرج في دو ان دبليو ان en fonction دو ان. داكور. كيفاش نعمل هنا؟ quel que soit n appartient à n في دو ان شي انا كتبت انا كتبت رديت طول u de n égale 2 moins v de n vn. اي نطلع وبعد بدلتها en fonction de n هكا. بدلتها en fonction de n في وسط. vas-y v de n شي يجينا هنا n demi قداش v 0 و q à la puissance n n demi à la puissance n. v 0 قداش يجي؟ v 0 هي 2 fois ça fait 1 هكا، معناها quel que soit n appartient à n راهو ال v de n هي n demi à la puissance n، هذه طلعناها. الأخرى زادة كيف كيف quel que soit n appartient à n wn هي شنية؟ هي w0 fois n demi à la puissance n. w0 c'est قداش؟ n demi w0 c'est 1 moins u1 تولي n demi، معناها wn égale à n demi à la puissance n plus 1، معناها واحدة n demi à la puissance n واحدة n demi à la puissance n plus 1. D'accord. Mais n ما حاجتوش or vn هي شنية؟ هي 2 moins e de 2n تعطينا هذيا e de 2n égale à 2 moins v de n. D'où quel que soit n appartient à n e de 2n تجينا 2 moins n demi à la puissance n. هذه هي بالنسبة لل e de 2n. et wn هي شنية؟ هي 1 moins e de 2n plus 1 يجي هون e de 2n plus 1 يجينا 1 moins wn. D'où quel que soit n appartient à n e de 2n plus 1 c'est 1 moins n demi à la puissance n plus 1. من هذه قال لك un est-elle une suite convergente؟ نعملو عنا ليميت انا نتاع n demi à la عملت puissance n شي يجينا 0 car
1 demi محصورة بين moins 1. هكا ولا Oui. معناها ليميت نتاع U de 2N قداش Deux. تجي؟ تجينا ديفيرون دو ليميت نتاع U de 2N plus 1 اللي هي قداش؟ اللي هي 1 اللي هي 1. هكا ولا معناها راهي التيوريم ادميليا معناها في الكور كي يبدا عندنا معناها اي دو دوزين قد الاي دو دوزين بلس 1 نفس الليميت راهي الاي دو دوزين اذا كان واحده ديفيرون راهي نيكزيست با ليميت جمله معناها تسمى سويت ني با كونفيرجونت ولا ديفيرجونت ainsi que i de n est divergente. وهنا نورمالمون ما عندهاش ليميت جمله داكوغ هنا ما عندهاش ليميت جمله معناها ديفيرجونت ما نعرفوا بلس لانفيني ولا مو لانفيني ولا نيكزيست با في الكا هذا نيكزيست با داكوغ اما كان جات هذه بلس لانفيني وهذه بلس لانفيني تولي عندها ليميت ولا ما عندهاش؟ لا عندها بلس لانفيني اي عندها اما تقعد ديفيرجون اي تقعد ديفيرجونس قلت لك انا نقصد في الاكزيستونس نتاع الليميت ولا لا فهمت؟ اما ديفيرجونت حسام يلزم يكون بلس انفيني يلزم يكون مو انفيني يلزم يكون نيكزيست با في الكا هذا نيكزيست با داكوغ باهي سي بون دوزيام كيسيون بي نتعداو توا للتروازيام كيسيون اون دون السوم هذيا والسوم هذيا والسوم هذيا بالطبيعه السوم هذيا هي السوم تاع لي زوز هذوما خليك ديتيرميني اس ان اي فازي اس ان هي somme de k égale à 0 jusqu'à n de u de 2k بالطبيعة u de 2k نبدلوها بالاكسبريسيون تاعها اسهل لي هي قداش 2 moins n demi à la puissance هذه طلعت طريفة قداش؟ هذيك هي 2 moins n demi puissance k exactement هكا نجم نقسم الصوم de moi هكا ولا نجم حتى نخليها في بالفي تولي خير في كا باش نعرف اللي في تنسويت somme d'une constante كيفاش نحسبو النومبر دي تيرم فوا الكونستانت هكا موا somme d'une suite géométrique هو شنو premier terme في 0 fois 1 moins n demi puissance nombre de termes sur 1 moins n demi هكا ولا باهي باش نلقاو معناها 2 n plus 1 moins هذه n demi تولي 2 الفوق كيكا والفي 0 égale à combien égale à 1 تولي 2 facteur de 1 moins n demi la puissance n plus 1 هكا نزيدو نفرقوها خاطر 2 تتنحى تولي SN 2N 2N plus N demi à la puissance N هكا خاطر تهبط 2N plus 1 تولي هكا باهي نحسبو الأخرى تو الأخرى S prime N هي somme de U de 2K plus 1 K égale à 0 jusqu'à N بدلناها K égale à 0 jusqu'à N هذه نعوضوها بال 1 moins WK WK c'est une suite géométrique نقسمو توا somme de K égale à 0 jusqu'à N de 1 moins somme de K égale à 0 jusqu'à N de WK هذيك تولي N plus 1 très bien moins W0 fois 1 moins n demi n plus 1 W0 قداش 1 demi n demi و 2 تولي تطلع تولي moins n demi à la puissance n plus 1
الأ والموان زايد تو تاعها ان اس ان سي ان بلس بلس ان بلس صافا. هاي هذه الاس وهذه الاس بريم. تو باش نعملوا السوم. تو الاس سيكوند هي السوم. دونك اش قاعد هنا يا اخي جوز وحيد. شنو؟ اش قاعد هنا قسومة كيك وبعد قالنا اللي هي زاد ايجال اس ان بلس اس بريم ان. هي هذيك باش تحلها تلقى البير والامبير حتى توصل اي دو كا بلس ا. معناها هذه تجمعها مع جوج. هذه حتى دوزين بلس ا هذه تو كي باش تجمعها ما باش تلقى البير الامبير، وهذه باش تلقى وتوصل لشنو؟ للدو كا بلس ا، للدوزين بلس ا توصل، وهذه باش تلقى البير توصل حتى الاي دو دوزين، وهذوما ملمومين في الاثنين. فهمت؟ اي دونك اس ان بلس اس بريم ان. دونك خلينا نشوفوا قداش نلقاو. الدوزين مع الان تولي تروازين، والان دومي ان تجمعها تروازين، ان دومي على بيسونس ان تجمعها مع ان دومي على بيسونس ان بلس 1. نجمو نخرجوا ان دومي ان فاكتور تولي تروازين بلس ان دومي فاكتور دو 1 بلس ان دومي. معناها فينالمون اس سيكوند ان égale تروازين بلس 3 دومي. هذه هي الريزولتا. كاو هذا الاكزرسيس في شيء بطبيعة سهل سهل. دونك عملت لكم دو زيكزرسيس. نبعث لكم التروا كوريجي ونعملوا الحصة الجاية ان شاء الله نهار السبت. هكا ولا تفهمنا يا جماعة؟ الحصة الجاية نهار السبت ان نحضروا فيها سيري باناشي، فيها كومبلكس اكزرسيس كومبلكس على اكزرسيس الكتروغرافيك على اكزرسيس سويت ولا سويت يزي منه جوكروات 3 اكزرسيت هذوما سافا. وعندكم 5 سيري ديجا كوريجي. شفتم حسام جاوكا؟ باهي نبعث لكم توا الخدمه نتاع هذيا في تلقاوها في كوم دوفوار في الدوفوار على ميزون، وتو نبعث لكم توا في الواتساب الكوريكسيون تاع هذيا والاكزرسيس 3. داكوغ. باهي الى اللقاء ان شاء الله نهار السبت ان شاء الله نعملوا حصه اخرى. بالله عاودوا الاكزرسيس 1 و 2 راهم مش ما فيهمش. يمكن من الاول ما جاتكش الفكره، مي كي تعاودوا تشوفوا مسهل راهم. داكوردو. يعطيك الصحة مزيان. الى اللقاء. عايشك. الى اللقاء. بسلامه. باي باي. بسلامه.